نردوا بالنا على واش راح يصرى. تمنيت لو كانت داتك الموت يا مراد علمدار، فسدت لنا كاع المخططات اللي درناهم. منا وروح ما نقدرش نعرف واش قادر يصير. كامل واش قادر يصرى منا وروح كتبته هنا. العمليات اللي دارها الشعر الابيض وحتى اللي شارك فيها حاجة جديدة عمرنا ما صادفناها في العمليات اللي درناها قبلك. وانا مادام راني في هذا المنصب محال باش نسمح لهذا الشيء يكمل يا سي مراد. حالته ما تشكرش، صح قالنا باللي السي فهمي عفاو عليه وانت عرفنا باللي خاطي وباللي هو شخصيا اللي عطى الامر باش يخليك تخرج وتقدر تروح تجيب السي فهمي وتعاود ترجع. صفية كاش خبر عليها؟ ما كاين حتى خبر جديد، مازالها في غزة، راهي مع جماعة الولايات المتحدة، رانا نعسو فيهم من بعيد بصح الحالة مزيرة. وش كنت راح تقول لي؟ شاف، هدرت مع الاستخبارات السعودية، استقبلنا السي فاضل. اسمع، قول للسي فاضل اللي بابا راهو قاعد مع هيئة في l'hôtel، خليه يستخبر عليهم مليح. حاضر شاف. يا خويا عزت، بعد كامل هاد الأعوام والله غير راني فرحان بزاف كي تلاقيت باليوم. إن شاء الله هذا المؤتمر يكون فيه الخير. راني نشوف باللي هذا المؤتمر فرصة باش نبينوا الإسلام بحقيقته، بلاص ما يتكلموا عليه وينسبوا له الحاجات اللي ماشي ملاح. عندك الحق، مادام خاوتنا اللي قادرين يعرفوا الإسلام بحقيقته ما يهدروش، يبقى الباطل دايما متغلب على الحق. اسمح لي الحاج. نعم يا وليدي. خالتي نازك وصاتني نفكرك باش تشرب الدواء تاعك. اسمحني انا لازم نروح، شقيتك معايا، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك، ان شاء الله رانا نتلاقى. ان شاء الله. احتراماتنا. فاضل. مرحبا بك مراد علمدار. الله يسلمك. تفضل. البحث اللي طلبته من الاستخبارات راه واجد، كلش راح يتنظم بشكل خاص. المؤتمر راح يبدأ في 11 سبتمبر الجاي. هو اجتماع كبير راح يشاركوا فيه جماعة كبيرة من العلماء والأكاديميين من جميع الدول. على بالك المشاركين الربعة اللي جاوا البارح للوتيل كان واحد فيهم قاعد مع باباك، كل حاجة عليهم راهي هنا. يعطيك الصحة. ما كاش معلومات على المشتركين الباقيين في المؤتمر؟ كنا حابين نوجدوا ملف كبير على هذا، بصح عندنا ضغوط كبيرة، ما كاش عندنا الوقت اللازم. وعلاش كش ما صرا؟ وصلونا معلومات باللي جماعة من الإرهابيين دخلوا من الحدود العراقية. هيا سلام. مانيش حاب نبعد على هاد المكان يا نزك. راني متمني حاجة من ربي يقبض روحي في هاد المكان الطاهر. رفدت يديك ودعي الدعاء وراك حبني نقول لك امين باش ربي يستجيب. قولي امين يا مرا، قولي امين، هو اللي يعرف الخير والراحة. ماشي قلنا نديرو كل حاجة كيف كيف يا راجل ولا لا لا، معناتها تاني راح تقول امين على جالياك. الله لا يفرقنا في هذا الدنيا. هذا تقدير الله يا مرا. كاش نهار غلطت معاك في حاجة، إذا درت حاجة تجرحك بلا ما نقصد سمحي لي بزاف. السماح بيناتنا. وانا تاني يا نازك راني مسامحك في كلش. يا ربي انت راك شاهد عليا. مرحبا بك شيف. الله يسلمك. وين راهم؟ راهم لفوق. تيمور عنده هضره معكم. صح تحت. هاكي هذه خبيها عندك. وشنو هذه؟ هذه البرية اللي كتبتها لك. بسم الله الرحمن الرحيم. إما ادخل. سبحان الذي أسرى بعبده بابا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. السلامة يا وليدي. مادام قدرت تجي لهنا وتشوفنا معناتها وليد تقدر تخرج. هذا الشيء يفرح بزاف. حتى انا فرحت بزاف يا وليدي. ما كنتش قادرة نقول لك، بصح كنت مقلقة بزاف على ديك الحالة اللي كنت فيها. وصحابك وش راهم؟ عبد الحي وجاهد وكارا راهم بخير؟ جاهد وكارا هذه مدة ما بان عليهم حتى خبر. حنا نتمناو يكونوا بخير. وعبد الحي الله يرحمه. الله يرحمه يا وليدي. الله يرحمه. ما لا وعلاش جيت يا وليدي مادام هذا الشيء كاع راهو صاير؟ جيت خاطر كاين شوية مشاكل بابا، وجيت نشوفكم ونكون معكم. ما تقلقش روحك، انا في مكان امن يا وليدي، ما نلقاوش مكان امن عليه. انت بلاصتك راهي مع مرتك ليلى وقدام بنتك رهف. اسمح لي دقيقة بابا. نعم فاضل. شاف، لحقتني معلومات مهمة بالنسبة للمسلحين اللي حكيت لك عليهم. واحد منهم راهو يدور قدام اللوتيل اللي راك فيه انت والعائلة. راح نبعث لك تصويرته. يصرى وش يصرى ما تبعدش على هذا الباب. علاه شاف وش كاين؟ احنا دوكا رانا نشوفوا تسجيل واحد اخر شاف. كيفاش كاش ما لقيتو؟ اللي هدرت لنا عليه ما لقيناه الشاف. لو كان دخل l'hôtel لو كان راهو بان في الكاميرا. بالك جاز منا صدفة شاف. افتح هذه، زيد القدام. زيد شوية. احبس، احبس هنا، احبس. هذا شاف. كمل، زيد زرب شوية. حبس. القدام شوية، زيد القدام. القدام. رجع شوية من الأول. حبس. هذا هو. شاف هذا كيفاش عرفته؟ وجهه ماشي باين. هذا راهو داخل تواليت. عنده ساعة من اللي دخل سليمان، وعلاش مازال ما خرج؟ ما تخرجش منا وحل عينك مليح. سليمان، l'hôtel راهو معمر بالبومبات لتحت، قول لهم لازم يفرغوا l'hôtel بلا ما يديروا الحس. اسمع، رد بالك مليح، وقول تيمور دوك يزرب يخرج والديا من l'hôtel. يوليو avantage. شوفي يا مرأة، أنا مزروب. راح نجيبها. قلقوش. بالعقل بالعقل. رانا نخرجوا فيهم. زربوا زربوا، هيا حطوا لتحت. هيا نروحوا، هيا نروحوا. ازرب ازرب. تفضلي معايا. هيا تفضلوا. ما تقلقوش ما تقلقوش، ما كان والو. يا ربي يا نسيت ربي حاجة في ال chambre، نروح نجيبها. راكيش تشوفي يا مرأة، أنا مزروبين لازم نخرجوا. لا لا لازم نجيبها، ما نقدرش نخليها. دقيقة برك نولي. روحوا دوك نلحقوكم. يلا تفضلوا. اتفضلوا. يلا منا، يلا منا، يلا منا منا. يلا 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 نروح. ازربوا يلا. شحال بقالك في هذه؟ قريب نكمل. يلا ردوا دوزانكم، يلا. كل واحد فيكم يرمي سلاحه. مراد على مدار، مسألك حي. راني نقول لكم ارموا سلاحكم. رايح تسيل الدم في هذه الأرض المقدسة. هذا الشيء ماشي ضد معتقداتك. ما نقدرش نسيل دمك، صح؟ بصح ماشي معناها ما نقدرش نحبسكم. إذا قتلتوني هنا كاع راح تموتوا معايا. الجماعة تاعي راح يتهلاو فيك كما يلزم. كنت حاب نقعد معاك، بصح راهو عندي ضيف عزيز عليا اللي ما نقدرش نخليه وحده. لازم عليا نروح نشوفه. راني نحذر فيكم. اصبر. سي مراد. فاضل حبس تريسيتي. ايه دوك نحبسها. اوف يعطيك الصحة. سي مراد واش صرا؟ قول لي واش كاين. بصح علاش راكم فاهموكم؟ ما رانا فاهمين والو. ما تتقلقوش، حوايجنا راهم فوق. راح نروح للوطيل اللي فيه والدي. ما تقلقيش خلاص، دوك يجيبوها. لازم ديروا كلش باش تلقاو هذا الراجل. فهمونا، اصبروا شوية برك، راكم فهموكم. ما كان جديد عيط لي، ما تنساش. ما تقلقوش خلاص، سمحوا لي ماشي هكذا. خلاص راح نفهموكم، ما تخافوش ما تخافوش. دركم نفهموكم، دركم نفهموكم. جيب لي كاش حاجة نلبسها. مراد قل لي باباك وين راه؟ وين راه بابا تيمور؟ تيمور بابا وين راه؟ شاف هو وسليمان كانوا كيف كيف، مقبل شوية عيط لهم ما جاوبوش. بصح راهو عندي ضيف عزيز عليا اللي ما نقدرش نخليه وحده، لازم عليا نروح نشوفه. بابا خطفوه يما. يا رب على بالي ما راحش تخلي هذا الظالمين يضروا السي عمر بكاش حاجة في الأرض الطاهرة. على بالي ما راحش تخليهم. يا رب خليني نزيد نشوفه يا لو كان مرة واحدة أخرى برك في هذه الدنيا. يا ربي سترو. تبعنا الارهاب اللي هرب من l'hôtel. خرج من مكة بطيارة وراح يروح لجده. خلاص رانا بعثنا له جماعة موراه، ما تقلقش. بابا راهو داخل الطيارة، اروح معايا. ماذا بك دير ال ceinture تاعك؟ حنا ورانا رايحين. راح تشوف الخليفة. راهو يحوس عليا. لو كان ماشي هكذا كنت نلقى بابا مقتول هنا مع سليمان. وصلك ال message تاعي ووصلني ال message تاعك. الحق الوقت باش نتلاقاو يا أمون. مسدد Polat Alemdar. What's it say? He wants to meet. Let him come. But, sir, he invites you. Merhaba İstanbul. باش تولي للدار لاباس بك، هذاك واش كان باباك يتمنى. كي قرر السي رونالدو جمعته باش يروحوا من الترك، كان من لازم على باباك يطلع ويشد الكرسي ويولي بارون. وشكون راهم أعضاء المجلس؟ خسارة باباك ما قدرش يكمل المشروع تاعو. معناتها هذا النظام كيفاش كان يمشي؟ سي وهاب هو في بلاصة المجلس وزاد خدم مع شبكة المحترم حتى وين كشفت حكاية الانقلاب هذه والجماعة اللي زمو. صح، وهاد الشبكة قادرة شوية على شقاها. العملية تاعنا اللي درناها مور بعضها على بالي راهي تبان تنقص من قيمتها، بصح المبعوثين مازال عندهم كلمة في كلش. شكون المبعوثين؟ كاين واحد الجماعة عندهم قيمة كبيرة راهم تابعين المحترم. كي حوست تفهم مالا لازم نقول لك، إذا كان عندك الوقت المبعوث الحاكم راهو حاب يشوفك ويهضر معك، وراك عارف راهم قراب الانتخابات متعلقة بالقضاء. نشوفوا كامل الحوايج اللي كنتو ديروها بالنظام والحكم والسياسة فهمتها، بصح هاد الخماج تاع la drogue وتهريب اللي راهو يلتها بهم المجلس كيفاش راكم ديروا فيهم؟ الشبكة دير كلش. مليحة هذه الشبكة ولا تلعب بالمجلس كيما تحب. المحترم ما عرف كيفاش يحطكم تحت يدو. بابا كيفاش قبل بهذا الشيء؟ معلم رونالدو هو اللي خلاه يقبل، وهو اللي سكت وقبل باش يسلكك. بابا كان حايبك انت تشد كلش وتكمل واش بدا. وخلالك ال pièce على الاخرى تكملها انت. والباقي خدموها وديروها في كادر وعلقوها في المكتب تاعي. كاين كاش حاجة واحدة اخرى شتا راك حاب تديها منا؟ لا لا، خلي كل حاجة كيما راهي، ما كاش اللي راح يدخل هاد البلاصة. نعم مسيو، راهو جا الضيف اللي كنت تسنى فيه. خليه يدخل. جهاد ادخل، اروح. فرحت بزاف كي قالوا لي راك عايش. الطبيب قال لي بلي وليت خير ملي كنت. ما كان له، نعرف مليح كيفاش راني جاهد. واش راح يتبدل فيها في رايك؟ انت سلكتني من الموت هذاك النهار. اليوم انا اللي راح نكون رجليك على هاد الارض. قبل ما تطرطق البومبا قلت لك جيب لي فهمي عندي، وكي خرجت انت انا رحت الباب تاع الخرجه باش نستناكم، وهذاك الوقت شفت كلش طرطق ومانيش شافي على واش صرا. مالا قل لي واش صرا؟